هادو الحدود الألمانية الهولندية. يعني كيف ما كتشوفوا هنا مدينة فالس كيف كتلاقى مع مدينة آخن، مدينة فالس الهولندية ومدينة آخن الألمانية. هما السيارات كيدخلوا، هذه السيارة اللي جاية من مدينة آخن كما كتشوفوا voilà. وهاد السيارة هادي هي غتدخل من مدينة فالز غتدخل لآخن. هاد الشريط الأحمر في هولندا، وبمجرد ما كينتهي هاد الشريط الأحمر كندخلو في ألمانيا، يعني قمة الحضارة وقمة الوعي. كنتمنى أن الدول العربية في واحد النهار يكونوا حتى هما هكا، شيء جميل، يعني منتهى الحضارة ومنتهى الرقي. ما أثار لي إعجابي هو ما كاين لا شرطة، ما كاين لا بيروقراطية ولا حتى حاجة. باش كتعرف راسك أنك فقط راه العلامة ديال الاتحاد الأوروبي، باش كتعرف راسك أنك دخلتي من دولة لدولة تغير اللغة. التغيير ديال اللغة هو الشيء الوحيد اللي كيخليك تعرف بلي أنك راك دخلتي لدولة واحدة أخرى. صراحة شيء رائع. هنا تجلي الحضارة، هنا تجلي الرقي. فوالا هذا الشريط الأحمر هو النهاية ديال هولندا. سيارة داخلة من دولة لدولة بدون أي مشكل، غريب. جيران المنزل اللي كنشوفوه هناك هو في ألمانيا، وهذا المنزل هذا اللي هنا من هاد الجهة هو في هولندا. سيارات تعبر بدون أي مشكل. يا الله، شيء رائع، شيء جميل. هاد الشارع هذا مقسوم جزء، فوالا هنا الحدود، هذه هي الحدود، هذه هي الحدود ما بين ألمانيا وهولندا. دور هاد المنظر رائع، كيفاش أن الناس كتعبر هاد الحدود.